في آخر رسالته أضاف سؤالا رابعا قال فيه: قال تعالى: الرحمن على العرش استوى، فيسأل عن معنى الاستواء. قوله سبحانه وتعالى الرحمن على العرش استوى فسره علماء السنة بأنه العلو والارتفاع، يعني ارتفع فوق العرش وعلى فوق سبحانه وتعالى بدون كيف. أهل السنة والجماعة هم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأتباعهم بإحسان يقولون في صفات الرب عز وجل إن الواجب إثباتها وإمرارها كما جاءت بلا كيف، يعني نثبتها لله ونؤمن بها وأنها حق، ولكن لا نكيفها، لا نقول إنها بكيفية كذا وكيفية كذا. سئل مالك بن أنس إمام دار الهجرة في زمانه وأحد الأئمة الأربعة، سئل رحمة الله عليه عن قوله جل وعلا الرحمن على العرش استوى كيف استوى؟ فأطرق طويلا ثم قال رحمه الله الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب. فالواجب على أهل العلم والإيمان وعلى جميع المسلمين أن يؤمنوا بأسماء الله وصفاته التي جاءت في القرآن العظيم أو السنة الصحيحة، وأن يمرها كما جاءت من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، بل يؤمنون بأنها صفات الله وأنها أسماؤه وأنها حق وأن معانيها حق يليق بالله جل وعلا، معانيها حق تليق بالله لا يشابه خلقه في شيء من صفاته سبحانه وتعالى. فالاستواء هو العلو والارتفاع فوق العرش، وهو معلوم من حيث اللغة العربية، ولكن كيفيته مجهولة، لا نعلم كيف استوى، ولا نقول إنه استوى على عرشه وارتفع فوق عرشه ارتفاعا يليق بجلاله وعظمته لا يشابه خلقه في صفاتهم، لا في الاستواء ولا في غيره، لقوله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ولقوله عز وجل فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. قوله سبحانه ولم يكن له كفوا أحد، هو سبحانه الكامل في ذاته وأسمائه وصفاته وأفعاله، لا شبيه له ولا سمي له ولا كفو له ولا ند له سبحانه وتعالى. هذا هو الواجب على أهل الإسلام أن يؤمنوا بهذه الصفات: الاستواء والرحمة والسمع والبصر والغضب والوجه واليد والقدم والأصابع وغير هذا من صفات سبحانه وتعالى، كلها يجب إثباتها لله على الوجه اللائق بالله من غير تحريف ولا تعطيل لصفات الله ولا تكييف لها ولا تمثيل لها، بل يقال إنها حق وإنها ثابتة لله على الوجه اللائق به سبحانه وتعالى، لا يشابه خلق في شيء من صفاته جل وعلا، لأنه سبحانه وتعالى مثيل له لا في ذاته ولا في صفاته سبحانه وتعالى. نعم.